السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بالمختصر المفيد، هل ترايكتين أقراص يمنع الحمل أو يأخر الحمل؟ وهل ليه أضرار على الحامل أو الجنين؟ لا توجد علاقة تربط الترايكتين أقراص بتأخر الحمل أو منع الحمل، ولكن يفضل عدم استخدام ترايكتين في حالة التخطيط للحمل. هل يضر الحامل أو الجنين استخدام الترايكتين؟ أول 6 شهور ممنوع إلا للضرورة القصوى وبإشراف الطبيب، وفي ال3 شهور الأخيرة ممنوع استعمال الترايكتين تماما لأنه ممكن يسبب تشوهات للجنين. وبكده فيديو النهاردة يكون خلص. أتمنى يكون الفيديو عجبكم. شكرا جدا لكم على المشاهدة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.